السلام عليكم. أنا حميد عبد النبي حميد من المغرب، من مدينة ورزازات. جيت لإيطاليا في 89 وبديت كنقرا هنايا لمدة 5 سنين، ومن بعد بديت كنخدم مع شركات إيطالية ولا عالمية. الآن كنخدم مع بنك انتيزا، هي بنكة كبيرة في إيطاليا، الأولى في إيطاليا. وكنشتغل في لو سيكتور انفورميشن تكنولوجي. الوغ انا في المغرب درت الدراسة العادية اللي كيديروا الناس كلهم. درت الابتدائي والاعدادي والسوبيريور ستادير الليسي. درت لا سبيسياليزاسيون سيونتيفيك، اش كيسميوها بلاتي، ماتيماتيك، سيونس مات. اللي درت سيونس مات، درت سيونس مات، خديت الباك في المغرب في ورزازات ديما. ومن بعد مشيت قريت عامين في لاغرونومي في لابيزا. ومن بعد في العام الاخر، يعني العام الثاني، خرجت من لابيزا لان تيني او تو باس او تو باس با. ومن ذاك الوقت جي ديسيدي باش نخرج من المغرب. صيفط تقريبا الدول بحال فرنسا، المانيا، كندا والايطالي. والايطاليا ردوا عليا وجيت لهنايا وبديت القرايه. انا قررت باش نجي لاوروبا لان ملي خرجت من لابيزا ما بقاوش ابواب اخرى يتفتحوا، لان خصك تمشي الى ولا تمشي للجامعه. لي زوطخ لا شي يقول لي زعما يعني المدارس الاخرى خصك دير دي زيكزامان. ها واش بونس با بان انا في النظريه ديالي في ديك الساعه يعني ما كانوش الفرص باش تدخل ثاني المدارس اخرين. فهمتيني، tu as déjà dépassé ديال شي يقول tu as déjà presque 20 24 ans. 24 ans les autres écoles بحال باغ اكزومبل ليكول دانجينيري ديال المحمديه ما كيقبلوهمش، خصك تجيب الباك وتعاود دوز ثاني. فهمتيني، الوغ جي ديسيدي باش نجي لوروب باسكو جو بونس في لوروب كاين دي زوبورتونيتي باش تقرا على ود المغرب. الوغ انا جيت لهنايا، الحمد لله العائله ديالي في المغرب لاباس عليها، ماشي زعما ما خاصها خير. فهمتيني، وانا جيت بغيت ندير المستقبل ديالي بوحدي. ملي جيت لهنايا انا درت اي خدمه، فهمتيني، بحال باغ اكزومبل خدمت في البني، سيقت، غسلت الطباسه. اوكي، او ميم طو باش الانسان باش يكون عنده المردود باش يقرا. والقرايه في اوروبا صعيبه، لان اي جامعه كتطلب لك فلوس باش تقرا، ماشي بحال الجامعه في المغرب. وهنا لي بورس بالاخص في ايطاليا، لي بورس ماشي ساهلين تاخذهم، خص الانسان خصو يخدم. انا ديك الساعه خدمت تقريبا، باش نقول لك كنخدم بالنهار وكنقرا بالليل، لان هنايا في ايطاليا في الايامات ملي كنت انايا كانت الجامعه كتحل حتى بالليل، صديقه من 7 العشيه حتى ل 11 الليل. دابا ما بقاتش حلوها، كاين غير في النهار. هذا كانت زعما فرصه اللي تعطات ليا باش نكمل ونقرا. كنظن انايا في اي واحد يجي لهنايا سواء بغى يقرا سواء بغى يخدم، اول حاجه اول مشكل كيلقاه هو اللغه، لان اللغه ما سهلاش. اون بليس في اللحظه اللي جيت انا هنايا الناس ما كيعرفوش لا انجليزيه لا فرنسيه، كيعرفوا غير اللغه ديالهم. الان بعدا تبدلت الحمد لله، ما بقاوش كلهم كيقراو دابا كيقريو اللغات من الابتدائي في يامات الله. كان المشكل عندي الكبير هو اللغه، باش تفهم الناس اش بغيتي، ها، وبالاخص تفهم الناس اش بغاو من عندك. حتى في الخدمه راه دايرها،
هي اللي الصعوبه اللي لقيت انا في الاول لمده 3 شهور فهمتي. ومن بعد دخلت لو سيستيم ديال ليطالي، تعلمت اللغه ديالهم، تعلمت التقاليد ديالهم باش نحاول. يعني الا ما عرفتيش التقاليد ديال هاد لو بوبل هذا سي با فاسيل ديالوغ افيك او. الوغ لا il faut essayer de s'intégrer فهمتيني الى تعلمتي التقاليد ديالهم. هنا في ايطاليا الحمد لله كاينه واحد حاجه مزيانه. الانسان سي لا فولونتي فهمتيني. لو ديبلوم سي ابخي فهمتيني. كتعرف ان ميتي يمكن لك تخدم. ومن الجامعه كيعيطوا عليك لي سوسيتي. من الجامعه كيعيطوا عليك كيقول لك واش بغيتي تخدم معنا ولا لا. هذا ماشي مشكل زعما الدخل، تخرج من المدرسه وتمشي للعمل، هذا ماشي مشكل هنايا. الانسان غير الا كان بعقله وبغى يخدم، الخدمه كاينه موجوده. ماشي مشكل، هادشي ما لقيتش انا المشكل. اون سكي كونسيرن زعما الدبلوم اللي خديت انايا، انا قريت هنايا 5 سنين. 5 سنين خديت الدبلوم ديال مهندس ديال الاعلاميات. وفي لا سبيسياليزاسيون سادير لا سبيسياليزاسيون الكترونيك انفورماتيك. كنت انا كندير لا بروغراماسيون، جي بروغرامي، جي في دي لوجيسيال فهمتيني. شحال هادي دابا مابقيتش كندير دي لوجيسيال، جو في شيف دو بروجي و شيف دو بروغرام. سادير عندي انا لا بحال باغ اكزومبل نهضر على لا بنك، عندهم ان بروغرام غيديروا ان بروغرام سادير او نيفو سوسيتي، وحنا كنديروا دي لوجيسيال بور جيري دوك لي بروسيسوس لا بنك اللي بغات دير. انا جو في لو شيف دو بروجي، c'est-à-dire je gouverne un projet de بحال دابا انا عندي بروجي ديال اش كيقول ديال 12 مليون دورو. جو جير ان بروجي دو 12 مليون دورو en ce qui concerne l'informatique. On a déroulé les logiciels, les applications et tout ça. Et alors, on fait l'installation, في les agences. وهذه هي الخدمة. Projet intéressant, سميتو FATCA. FATCA, c'est-à-dire c'est une norme américaine à travers l'ARS qui combat c'est-à-dire l'évasion fiscale à travers les banques. C'est-à-dire اي واحد عنده ان امريكا عنده ان كونت هنايا فهمتيني. on essaie de donner les données à l'ARS américaine. c'est-à-dire هما اسميتهم بحال في المغرب باش كنسميو الضريبه. اوكي. دابا لاني بروشين غادي تخرج واحد اون اوتر نورم سميتها سي في اترافير لوكسي، سميتها CRS كومون ريبورت ستاندرد، اللي فيها تبادل الاعلامات بين الدول المشاركين في هاد لا نورم. ودابا هما 95 دوله كلهم تقريبا اوروبيين، فيهم كاع لي بارادي فيسكال، فيهم لا سويس، فيهم تاع لي زول كايمان، اوكي، فيهم فرنسا، المانيا، هولندا، بلجيكا، كلهم. c'est-à-dire ils se changent des données باش يحاربوا هاد المساله ديال ليفازيون فيسكال. انا الحمد لله اللي وصلت ليه سي ديجا با مال. اوكي. بور ان كيلكان كيجي من المغرب، من دوله اخرى، من ثقافه اخرى، من يعني مجتمع اخر، اوكي، يجي لواحد المجتمع جديد ما تخلقش فيه. والحمد لله هاد الساعه عندي بلاصتي، جو سوي ساتيسفي. هذه هي لا بروميير. لا دوزيام عندي الحمد لله عائله، يعني مرتي وولادي، عندي جوج وليدات فهمتيني. هادو هما المستقبل ديالي هنايا، خصني نقريهم، خصني يوليو احسن مني. اوكي. هذا هي الحاجه اللي مهمه عندي دابا في المستقبل. يعني وقت ما كبر الدراري الحمد لله بغيت نرجع للمغرب، ولكن المغرب كيخلعني. اشاك فوا كننزل المغرب كنلقى المغرب كيتبدل بزاف. المغرب ما كاينش
في النظريه ديالي انا كنمشي تما كندوز 3 سمان، كندوز 3 سمان ما عرفتش واش سي لا رياليتي او با، ولكن داكشي اللي كنشوف بان المغرب غادي في واحد السرعه بدون مبادئ، بالاخص في الميدان اللي كنشوف انا، الميدان ديال العمل. ماشي شفت الناس كلهم كيخدموا الحمد لله، كلشي شادينهم بلاصتهم، ولكن ما كاينش شي حاجه دي كونكري. J'ai jamais vu jusqu'à présent quelque chose de concret. Je vois seulement, c'est-à-dire le commerce. Le commerce خدام في المغرب. Autre chose qui développe, c'est-à-dire لا سوسيتي ديال شركات كبار باش نكونوا حتى حنا في واحد المستوى عالي. ما شفتوش انا. اوروبا، الانسان وقت ما نزل لاوروبا خص في النظريه ديالي فهمتيني يكون فيه المعقول اول حاجه، لان الناس اذا بديت كتعامل مع الناس يعرفوك خصهم يعرفوك بانه معقول. الا كاين المعقول كاين الثقه، الا كانت الثقه كتلقى كلشي. غير هنا المشكل اللي جا لهنايا خص يصبر، اليامات صديق الشهور الاولين خصو يحاول ما يفكرش في راسو، يفكر في واحد المكان فاش كاين هو، وهذا المكان اللي فيه بان ماشي بلادو، وخصو يتعلم من هاد الناس باش ينفعوه، باش حتى هو يولي منهم. لان الا ما تعلمتيش مع هاد الناس كيفاش كيعيشوا انت ما تعيش. غير لو فيت باش نقول لك، حنا كنهضروا بالزربه وكنهضروا بصوت عالي. هنا في اوروبا كي ستادير نقلب بالكلمه بالعربيه لان عارفها بالطليانيه. لان الناس اللي كيغوتوا ستادير كي تي دانو فاستيديو، فهمتيني، ما كتحسش بصراحه براحتك، ما يمكنلكش تقعد مع الناس وانت صوتك عالي. خص الانسان الى جا لهنايا خصو في النظريه ديالي الا كان معقول وداير هاد المسائل هادو ما غاديش يلقى زعما صعوبات. فين ما مشى كاين هنايا الانسان الا خدم مره واحده في شي بلاصه الا كان مزيان ما يطلقوش، هادي سي سيور. انا دابا بلاصتي فين كاين انا دابا نقول لهم ماشي يقولوا لي لا خصك تبقى.